السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 9 بالنسبه لسويت دي فونكسيون. هذا التمرين هذا اللي قال لك سوا اف ان، بحيث ان ان كينتمي لنا لان ايطوال لا سويت ان سويت دي فونكسيون ديفيني بار اف ان دو اكس كتساوي لنا 0 الا كان اكس اصغر قطعا من 0، كتساوي ان اكس الا كان اكس محصور ما بين 0 و 1 على ان، وكتساوي لنا 1 الا كان اكس اكبر قطعا من 1 على ان. السؤال الاول قال لك ديتيرميني لا ليميت دو اف ان كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. اول حاجه غادي نجبدوا الليميت ديال هاد اف ان دو اكس بحيث ان ان طون فيغ بلوس لانفيني. هنا السؤال بدلو بصيغه اخرى بانه تشوف الكونفيرجونس سامبل صافي. اذا بالنسبه لي هنا السؤال واحد نحسبوا الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس. اذا هنا لاحظ معايا نشوف على حساب الحالات، يعني الحاله الاولى بور x اصغر قطعا من 0 راه ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال كتساوي لنا؟ هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. شنو هي اف ان دو اكس؟ بحيث ان اكس اصغر قطعا من 0 راه هي 0، والليميت بلوس لانفيني 0 هي 0. الحاله الثانيه بور x ابارتونون لانترفال شنو؟ هنا عندنا x يعني اكبر من 1 على ان، راه الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال كتساوي لنا؟ ليميت بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس هي هنا فين هي بالنسبه للمجال، يعني بحيث ان اكس اكبر من 1 على ان كتكون اف ان دو اكس هي 1، والليميت بلوس لانفيني دو 1 راه هو 1. مزيان. بقات لينا الحاله الثالثه والاخيره اللي كان اكس كينتمي لانترفال 0 1 سور. هنا الاشاره اللي غادي نعطيك شنو هي؟ لاحظ معايا بانه كون ان طون فيغ بلوس لانفيني هاد 1 على ان فين كتمشي؟ كتمشي لزيرو، يعني مين كيكون اكس اكبر قطعا من زيرو فين كتمشي هاد الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني اف ان دو اكس؟ كتمشي لواحد. الحاله الثالثه والاخيره سي اكس محصور ما بين سي اكس محصور ما بين 0 و 1 على ان، راه ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس شاشكو كتساوي. هنا الملاحظه ديالك كتبقى على الملاحظه ديالك وعلى حساب انت والتفكير ديالك. تقدر تزيد تحط انت اللي هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ان اكس، غتقول له بلي هي بلوس لانفيني بحيث ان اكس شي عدد موجب ولا شي حاجه بحال هكا، حيت راه اكس كبر من زيرو غتقول له بلي الليميت هادي بلوس لانفيني. ولكن الا فكرتيها شويه في ديك الحاجه اللي قلت لك عاد دابا، قلت لك بلي كون ان طون فيغ بلوس لانفيني 1 على ان فين كتمشي من زيرو، يعني غتولي اكس محصوره ما بين زيرو و زيرو، يعني اكس راه هي زيرو، وغادي تعوض هنا اكس بزيرو، يعني اف ان دو اكس حيت ان ان كتمشي لبلوس لانفيني في الانترفال 0 1 سور 1 اش كتولي ليا؟ هي اف ان زيرو، و اف ان زيرو شحال هي؟ راه هي ان بزيرو اللي هو زيرو، والليميت بلوس لانفيني زيرو راه هو زيرو. مزيان. اذا شنو غادي يمكن ليا نقول هنا؟ راه لا سويت دو فونكسيون اف ان converge simplement vers sur شنو هو الانترفال، يعني الموحد ما بين هاد لي زانترفال كاملين. عندنا هنا اكس اصغر قطعا من زيرو، اكس كيساوي زيرو، اكس اكبر قطعا من زيرو، يعني سور ار vers la fonction f définie par هاد اف دو اكس. شنو هما الحالات ديالنا؟ لاحظ معايا بلي اكس اكبر من 1 على ان، يعني اكس كبر من زيرو كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. كاين ولا ما كايناش؟ هنا اكس محصور ما بين زيرو و زيرو، يعني كون اكس ايكالا زيرو. انت كتب له كيما كتبت في الاول، ولكن هي كان باش نشرح لك انا. يعني مين كيكون اكس كيساوي زيرو و اكس اصغر قطعا من زيرو، الليميت شحال كتساوي زيرو. اذا هذه مشتركه بيناتهم. شنو يمكن ليا نقول؟ نجمع هذه وهذه في وحده، غنقول مين كتكون اكس اصغر من او يساوي زيرو راه الليميت في بلوس لانفيني كتساوي زيرو، ملي كتكون اكس اكبر قطعا من زيرو راه الليميت في بلوس لانفيني كتساوي 1. يعني هنا داك لا ليميت سامبل شنو هي؟ غادي نكتبها عندي هنا الفوق باش نمشي للسؤال الثاني. اف دو اكس شحال كتساوي لنا؟ زيرو سي اكس اصغر من او يساوي زيرو، وكتساوي 1 سي اكس اكبر قطعا من زيرو.
هادو هما الحالات اللي عندنا. مزيان. دابا حنا ندوزو للسؤال الموالي. السؤال الموالي اللي قال لك بروسيزي لا كونفيرجونس اي يونيفورم دون لي دو كا سويفون. عندنا جوج د الحالات غادي نشوفو فيهم الكونفيرجونس واش يونيفورم ولا لا. مزيان. حنا دابا غير غادي نبينو واش يونيفورم ولا لا. عندنا الانترفال الاول هو الانترفال موال لانفيني زيرو، والانترفال الثاني عندنا هو الانترفال الفا بلس لانفيني، بحيث ان الفا اكبر قطعا من زيرو. مزيان. اذا نجيو نشوفو هاد جوج ديال لي زانترفال هادو. اذا اول انترفال اللي غادي نشوفو فيه واش الفونكسيون كونفيرج ولا لا، يعني السؤال الثاني عندنا نشوف واش هي كونفيرج يونيفورم ولا لا سور لانترفال اي اللي كيساوي هو لانترفال موال لانفيني زيرو. اذا هنا في لانترفال موال لانفيني زيرو نمشي نحسب لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس. اش كتساوي لينا؟ هي لا فالور ابسولي. شنو هي اف ان دو اكس في لانترفال موال لانفيني زيرو؟ يعني اكس اصغر قطعا من زيرو. اكس اصغر قطعا من زيرو شنو هي اف ان دو اكس؟ راه هي زيرو. ناقص شنو هي اف دو اكس؟ حيت ان اكس اصغر قطعا من زيرو. اصغر قطعا من زيرو يعني داخله هنا راه هي زيرو. ولا فالور ابسوليت زيرو ناقص زيرو هي زيرو. يعني شنو يمكن لي نقول؟ باللي سو حيت ان اكس ابارتونون شنو على الانترفال موال لانفيني زيرو ديال لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس شحال هو السوب د زيرو اللي هو زيرو. ولا لاحظتي معايا باللي السوب حيت ان اكس كينتمي لانترفال موال لانفيني زيرو د لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس هذا راه طونفير ا زيرو لوغسك ان طونفير بلوس لانفيني. ليميت كون ان طونفير بلوس لانفيني ديال زيرو شحال هي زيرو. اذا بما انني لقيت ان السوب ديال لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس في لانترفال يعني كون ان طونفير بلوس لانفيني كيساوي لينا زيرو، يعني في لانترفال موال لانفيني زيرو، شنو يمكن لي نقول لهاد الفونكسيون اف ان راه كونفيرج يونيفورمومون في لانترفال موال لانفيني زيرو. اذا هنا دونك راه suite دي فونكسيون اف ان راه كونفيرج يونيفورمومون في لانترفال موال لانفيني زيرو فيغ لا فونكسيون ليميتي اف. صافي، بحيث ان اف دو اكس راه هي زيرو، حيت ملي كتكون اكس اصغر قطعا من زيرو راه اف دو اكس كتساوي زيرو. اذا هذا بالنسبه للانترفال الاول اللي هو لانترفال موال لانفيني زيرو. نشوفوا الانترفال الثاني هو لانترفال الفا بلس لانفيني، بحيث ان الفا اكبر قطعا من زيرو. الانترفال الثاني هو لانترفال الفا بلس لانفيني ب والانترفال الفا بلس لانفيني بحيث ان الفا اكبر قطعا من زيرو. مزيان. اذا هنا نجي نحسب لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موان اف دو اكس شحال كتساوي؟ هي لا فالور ابسولي. شنو هي اف ان دو اكس؟ حيت ان الفا اكبر قطعا من زيرو، يعني في من مجال. لاحظ معايا عندي هنا اكس اكبر قطعا من 1 على 1 وعندي اكس محصور ما بين 0 و 1 على 1. يعني شنو ناخذ؟ واش ناخذ اف دو ان من هنا ولا من هنا؟ اما حتى هنا راه اكس اصغر قطعا من 0. حنا دابا عندنا بادي من الفا والفا اكبر قطعا من 0. راه ما يمكنش يكون هنا، ما يمكنش يكون في هذه الحاله. علاش؟ حيت الفا راه اكبر قطعا من 0، يعني ما يمكنش يكون كيبدا من 0 حتى ل 1 على 1. يعني شنو راه غيبدا من 1 على 1 حتى لبلوس لانفيني. يعني شنو اختاريت انا؟ اختاريت واحد الفا اللي غتكون اكبر او اللي يقدر يساوي هاد 1 على 1. مزيان، حيت 1 على ان راه موجب. المهم الحاله اللي غنكون فيها في المجال الفا بلس لانفيني بحيث ان الفا اكبر قطعا من 0 شنو هي؟ هي هاد الحاله هادي. يعني في شحال كتكون القيمه ديال اف ان دو اكس؟ راه هي 1 ناقص شنو هي اف دو اكس في لانترفال الفا بلس لانفيني، يعني كتكون داك اكس اكبر قطعا من 0 حيت الفا اكبر قطعا من 0 فاكس هو يكون اكبر قطعا من 0 حيت اكس راه اكبر من او يساوي الفا، حيت هنا اكس راه كينتمي لالفا. يعني اكس راه اكبر من او يساوي الفا والفا اكبر قطعا من 0، يعني اكس اكبر قطعا من 0. ملي كيكون اكس اكبر قطعا من 0 شنو كتكون هاد اف دو اكس؟ اكس اكبر قطعا من 0 اف دو اكس هي 1. 1 ناقص 1 شحال؟ هي 0. ولا فالور ابسوليت 0 هي 0. اذا مباشره راه السوب
حيت أن l'intervalle هو alpha plus l'infini ديال la valeur absolue fn x moins f de x راه tend vers à 0 حيت الليميت ديالي في بلوس لانفيني الليميت بلوس لانفيني للزيرو هو 0 لوغسك ان tend vers بلوس لانفيني يعني شنو يمكن لنا نقولوا على الفونكسيون اف ان راه converge uniformément vers la fonction limitée f de x égale à 1 في l'intervalle alpha plus l'infini يعني هنا fn راه converge uniformément في l'intervalle alpha plus l'infini vers la fonction limitée f. وهكا كنكونوا سالينا التمرين رقم 9 نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه لي سويت دي فونكسيون.